شعارها الاتحاد أو الموت، واسمها اليد السوداء، منظمة قومية سرية ارتبطت بموت الملايين وغيرت خريطة العالم التي ألقت بظلالها على الواقع الذي نعيشه. مجموعة من الضباط والمدنيين الصرب قرروا إنشاء منظمة قومية متطرفة، لكنهم لم يتوقعوا يوما أن منظمتهم ستشكل شرارة الحرب العالمية الأولى التي هزت سلام الكوكب لتكون واحدة من أكثر الحروب دموية عبر التاريخ. الاغتيال ثم الاغتيال ثم الاغتيال، هكذا كان جدول أعمال أعضاء المنظمة المزدحم، والتي أرادت أن تبني إمبراطورية بطول وعرض عن طريق مجموعة سرية تنفذ الاغتيالات. انتقل صيت تلك المنظمة في أرجاء العالم، وحاول المصريون تكرار التجربة. فما الذي حدث معهم؟ وما هي قصة منظمة اليد السوداء؟ الكولونيل ديمتريفيتش. قبل فترة طويلة من تأسيس منظمة اليد السوداء بشكل رسمي، نشطت مجموعة عسكرية من الصرب كانت تنتهج العنف لتحقيق غايتها بقيادة الكولونيل الصربي دراغوتين ديمتريفيتش، المعروف بلقب أبيس، وهو العجل المقدس بحسب الميثولوجيا المصرية القديمة. ولد دراغوتين في العاصمة الصربية بلغراد لأبوين من الطبقة المتوسطة، وأنهى تعليمه الأكاديمي في أواخر القرن التاسع عشر. أظهر براعة لا مثيل لها في العلوم العسكرية، فترقى سريعا في الرتب العسكرية، وحصل على رتبة كولونيل قبل أن يتم 30 من عمره. خلال هذه الفترة عمل في مجال التكتيكات بالأكاديمية العسكرية، وسرعان ما تحول إلى أحد أبرز الوجوه في القيادة العسكرية الصربية. بعد أن لمع نجمه، بدأ أبيس خطته للتأثير على الضباط الصرب لتشكيل مجموعة من القيادات العسكرية لإسقاط الملك الصربي ألكسندر الأول، وذلك بسبب تراجع شعبيته، خاصة بعد أن تزوج من الملكة دراغا ماشين. حصل دراغوتين على مساندة من كبار السياسيين، وتوجه في عام 1903 إلى القصر الملكي، وقام باغتيال الملك وزوجته، وتم تعيين بيتر الأول الذي كان في المنفى خلفا له. وفي عام 1908 قامت الإمبراطورية النمساوية المجرية بضم البوسنة والهرسك إلى ممتلكاتها، مما أثار غضب الضباط الصرب ليقرروا بدء مرحلة جديدة. منظمة اليد السوداء. تأسست اليد السوداء وهي منظمة قومية سرية عام 1911 في بلغراد من قبل مجموعة من الضباط والمدنيين الصرب، إلا أن التنظيم كان عسكريا، وأعلنوا معارضتهم للحكومة بسبب عدم مواجهتها للإمبراطورية النمساوية بعد ضمها البوسنة والهرسك. واتخذت المنظمة علما أسود وعليه عظمتين متقاطعتين. كانت أنشطة المنظمة سرية للغاية، وتلقى جميع الأعضاء أرقاما كأسماء مستعارة، وكان عليهم التواصل شفهيا. ترأست المنظمة لجنة مركزية من 11 عضوا، كما تضمنت أهدافها الأساسية القتل من أجل التحرير الوطني لجميع الصرب الذين يعيشون في ظل الإمبراطوريتين العثمانية والنمساوية المجرية، وتوحيدهم في مملكة صربية واحدة. تعهد أعضاء اليد السوداء بالقتال خارج الحدود الصربية بكل الوسائل اللازمة ضد جميع الأعداء، وكان العدو الأول للمنظمة هي إمبراطورية النمسا والمجر، لأنهم كانوا يعتقدون أنها عقبتهم الوحيدة أمام تحقيق الوحدة. لذلك بدأت المنظمة نشاطها على الأراضي النمساوية، وكانت أولى عملياتها عام 1911 عندما أقدمت على اغتيال الإمبراطور النمساوي فرانز جوزيف، لكن العملية فشلت، كما فشلت أيضا محاولة اغتيال الجنرال أوسكار بوتيور. وفي 28 من شهر حزيران سنة 1914 وقع واحد من أشهر الاغتيالات في العالم، في حادثة عرفت باسم حادثة سراييفو، حيث قامت المنظمة باغتيال ولي عهد النمسا فرانز فرناند وزوجته صوفي. قامت الشرطة البوسنية باعتقال عدد من المتورطين، والذين أشاروا جميعهم إلى أن دراغوتين ديمتريفيتش زعيم منظمة اليد السوداء
هو المنظم لهذه العملية، فطالبت السلطات النمساوية بتسليمه إليها، لكن صربيا رفضت الطلب. وبعد 3 أيام فقط أعلنت الإمبراطورية النمساوية المجرية الحرب على صربيا، لتعلن بذلك بداية الحرب العالمية الأولى. في عام 1916 أمر رئيس الوزراء الصربي نيكولا باشتشفي بحل منظمة اليد السوداء واعتقال أعضائها، وبعد عام واحد صدر حكم الإعدام رميا بالرصاص بحق رئيس المنظمة دراغوتين. ومن الواجب بالذكر هنا أن المصريين في تلك الفترة تأثروا بمنظمة اليد السوداء، وأسسوا تنظيما سريا مصريا لمحاربة الإنجليز واغتيال المتعاونين معهم. فقد كانت المنظمة ترسل خطابات تهديد للذين يتعاونون مع الاحتلال، واغتيال ليستاك سر دار الجيش المصري وحاكم السودان. وتوقف نشاط الجمعية بعد اعتقال ومقتل معظم أعضائها. فهل سمعت عن هذه المنظمة من قبل؟ أخبرنا، ماذا تعرف عنها؟